كيفك هيثم؟ ولك اهلا بالخواجه اهلا، ولك كيفك كيفك طمني عنك، كيفك اليوم؟ انا مو منيح يا هيثم. انت امبارح تسرعتي. شوف يا خواجه، في داعي للزعل، في داعي للزعل بنوب. انا بحب اللي ما بيثق فينا، لانه مثل ما بيقول المثل، اللي فيه مسله بتنخزه. حبيبي انا واثق بتفكيرك، بس نحن وصلنا، يعني شو صار لو استغلنا هيثم؟ ولا يهمك خواجة ولا يهمك، يومين وبنرجع وبنشتغل. أنا بعرف إلا هالناس، أفيهم إلا ما يتصلوا. هيثم حبيبي، في واحد عنده غرض كتير كتير بيلزمنا، بس مش عارفين نوصل له. هيثم شوف، إذا بهالمنطقة لك ولك العمى في إيدك بكسرة وليكا. لا لا، ما لك خواجة، ما لك ما لك، هيكالي ما تعذبني وتلبكني. إذا بهالمنطقة بعت لي اسمه وترك الباقي علي. عرفته عرفته، اعتبره صار عندك، بس ما بتنسى حصتي. ها اوكي، الله معك الله معك. قولي متي ولي متى. قولي متي متى. لك بي الله يلعن بي اللي عرفني عليك. او ماي جاد، حبيبي هيثم. هيثم